سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. هاد la vidéo غادي نوريكم كامل كالعادة les promotions تاع Intermarché اللي بداو le 30، اللي بداو le 30، اللي بداو le mardi. عندنا les Kit Kat راكم تشوفوا moins 60% sur le deuxième، donc الاولانية 4.85 و 1.95 le deuxième. غادي نبدا لكم بال goûter. كي دخلت لقيت حاطين ال goûter، خير ربي. Les Petits Loulous 34% avantage carte، donc يحطوا لكم في la carte تولي لكم 2.49. Donc toujours BN، هذوما 2 plus 1 offert عندكم على les BN. Du coup واش عندنا في ال goûter؟ Donc les Choco Prince راهم دايرينهم 5.25 au lieu 7.53. عندنا des biscottes دايرين لهم moins 60% sur le deuxième، 1.59 الاولانية و deuxième 80 63 centimes. عندكم le café يولي لكم غير 4.62، franchement une belle promotion، 7 euros l'unité. عندكم 34% في la carte fidélité تاع Intermarché. وعندنا les dosettes دايرين لهم moins 68% sur le deuxième. Donc هذوما les dosettes، شوفوا راهم دايرين les promotions على thon وراهم cumulables مع هذه l'offre، يخرج لكم 80% en bon d'achat، يعني يخرج لكم 10 euros pour 40 pour les pâtes، les sauces مع ال thon. وال thon راكم تشوفوا راهم دايرين لهم déjà promotion، donc راهم 60% sur ال deuxième و plus يخرج لكم un bon de réduction. دايرين هنايا، دايرين على les sardines، دايرين لهم promotion. المهم نتوما واش بغيتو، لازم توصلوا ل 25 euros باش يخرجوا لكم les bons. اللي موالف يسقسيني على les bons، donc راهم يخرجوا هاد السمانه في Intermarché. عندنا بهاد الجهة les chocolats راهم دايرين 34% de remise immédiate. Le café هنايا l'or راهم دايرينهم 34% avantage carte. Donc ال chocolat هذه راهم دايرين لها chocolat Lindt، donc راهم دايرينهم 34% de remise immédiate. شوفوا ثاني les pâtes راهم دايرين لهم 2 plus 1 offert على les pâtes Barilla. Donc la marque Barilla راهم دايرين لهم 2 plus 1 offert، en plus يخرج لكم des bons de réduction. عندكم des pâtes كيما هاك 34% de remise immédiate، mais هذوما صعيبين باش يطيبوا. عندكم des offres spéciales sur ال Panzani، donc دايرهم 2.85. عندكم هنايا هذوما les spaghettis راهم دايرينهم 1.25. شو عندنا ثاني؟ عندنا les Amora راهم دايرينهم 2 plus 1 offert على les sauces، en plus يخرج لكم les bons de réduction على toute la gamme Amora. شوف في هالجهه كاين hygiène beauté، عندكم Axe راهم دايرينهم moins 30% de remise immédiate، تولي لكم 3.69 78. Sinon les déodorants دايرين 30% de remise immédiate، تولي لكم 4.40. Adidas، donc راهم دايرين لهم 1.41 déodorant. عندكم ثاني في الكحله راهم دايرين لهم promotion. هنا ثاني كاين des promotions، donc déodorant هذه c'est des sticks راهم دايرين لهم moins 60% sur le deuxième. عندنا هذه déodorant ثاني راهم دايرين لهم moins 60% sur le deuxième. عندنا Elseve راهم دايرين لهم moins 68% sur le deuxième. Donc la promotion تاع السمانه اللي فاتت مازال ها elle est toujours. عندنا هاد la gamme après-shampoing و shampoing راهم دايرين لهم moins 34% de remise immédiate. دايرين même على la crème réparatrice، donc راهم دايرين لهم 34% de remise immédiate. عندكم donc هذه ثاني سيروم، كاين سيروم شعر، toute la gamme هذه Cantu راهم دايرين لهم 34% de remise immédiate. في les papiers toilette عندنا Renova راهم دايرين لهم moins 60% sur le deuxième، الاولاني 2.50 و ال deuxième يجيكم 5 اورو. ماشي عندنا حوايج وحده اخرين هنا، le prix تاعهم il est fixe، y a pas de promotion. عندنا ثاني Finish، ننصحكم Finish البنات، ولا Finish ولا Fairy راهم دايرينهم moins 60% على deuxième خير من Sun. صراحة Sun ما يعجبنيش خلاص. هذا le prix تاعو 13 euros moins 60% sur ال deuxième. Sun يبقى لك هكاك محبب، ماشي كاع شباب، كاع ماشي شباب، كاع ما ننصحكمش به البنات. عندنا هنايا هذوما les lames تاع Gillette راهم دايرينهم 34% de remise immédiate. Donc soit عندكم هكا soit عندكم هذوما راهم دايرين لهم 8 اورو، راهم دايرين ناقصين لهم 34% de remise immédiate. عندنا هادو ثاني راهم دايرين c'est pareil كيما هادو، c'est un lot de 3 en fait. Donc اللي بغات profiter من les pâtes والروز راهم دايرين moins 80% remboursé. Donc على كامل rayon pâtes، le riz، les boîtes de conserve، le thon، كامل هذوما راهم دايرين لهم انهم يخرجوا لكم les bons de réduction. Donc même les tomates concentrées، donc راهم يخرجوا عليهم des bons de réduction. Tomates concentrées، عندكم نيسكافي راهم دايرين لهم moins 60% sur le deuxième. الاولانية 6,75 €، moins 60% deuxième. البنات، j'ai changé Intermarché من راني نصور. هذا ال Intermarché غير جديد، ما يحطلكش كامل les promotions على الدخله، لازم تقعدي تدخلي وتحوسوا على les promotions. المهم، عندنا هذوما راهم دايرينهم moins 60% sur le deuxième، 13 € الاولى و deuxième 4,31 €. عندنا شوفوا les courgettes راهم دايرين لهم prix franchement شباب، 1,49 € للكيلو les courgettes. Sinon عندكم هذا لل filet، هذا لل filet ماهمش حاطين، mais بصح هذوما 1,49 €، تغيري يعني تتغيري كيما بغيتي. هنا ثاني Lactel راهم دايرين لهم، شوفوا، 25% avantage carte. Donc راهم دايرين لهم une belle promotion. Toujours ضربوا طله في ال anti-gaspi، راهم des fois يحطوا des promotions شابين. ديك خطره لقيت على الزبده، mais هنايا pas الزبده، mais des fois يحطوا لكم على الزبده، على plein de choses en fait la date تاعهم قريب تتخلص. هنا عندكم هادو راهم دايرين لهم 3 euros، non، ça vaut pas le coup. عندكم des chocolats هنايا، شوفوا، عندكم des cafés راهم دايرينهم moins 30%. عندنا les Activia دايرينهم moins 30% كما راكم تشوفوا. ثاني عندنا les Danette 2 plus 1 offert. عندنا les Yope moins 60% sur le deuxième. عندنا هذوما كامل les promotions على les fruits، على les yaourts. Donc هنا الحليب راهم دايرينهم moins 30% de remise immédiate ثاني، 7,94 €. اللي عندكم huit bouteilles. وهنا عندنا الحليب تاع Intermarché، donc هذه راهم دايرين لهم 6,30 € الاولانية و moins 30% de remise immédiate. شوفوا البنات، عندكم Hyper و Super و Intermarché Contact، عندكم ثلاثة les enseignes هذوما، يعني ماشي اللي نلقاوهم هنا toujours نلقاوهم لهيه. كيما Contact les promotions تاعهم قلالين بزاف بزاف. كاين les promotions كنت وريته لكم في les magasins كاينهم، وكاين les promotions صراحة رحت ال Intermarché هذا اللي رحت ليه اليوم، ماشي même organisation كيما اللي مولفه نفيلمي لكم منه. على بها بغيت نوري لكم بلي les pommes de terre، les pommes راهم غير 1 euro للكيلو، les bananes 99 centimes، c'est pas cher. عندنا كليمونتين 2,49 €، le lot de 3 اذا شريتو 3 تاع الكيوي عندكم 99، ah non، 99، oui، les 3. ثاني واش بغيت نوري لكم، مانيش عارفه اذا وريت لكم les courgettes اللي هي 1,49 €. Donc هذوما واش كاين promo. Donc هذا ماشي حلال. اش بغيت نقول لكم، البيض راهو 2,38 €. Donc البيض راهو 2,38 €. ثاني الحليب راهو promotion، دايرين فيها promotion مليحة تاع الحليب. وثاني الزبدة هنايا توري لكم c'est pas cher. Donc في زوج تولي لكم في زوج شحال في زوج؟ 3,90 € في زوج. عندنا les frites surgelées ثاني راهم promotion. واش عندنا فيهم؟ هذوما وريت لكم في ال magasin، كاين des promotions، les Danettes. عندنا donc ال café هذا، franchement البنات علامة la promotion تاعو، franchement روعه. ثاني كاين هاد ال miel 1,88 €. Donc هذا il est pas le miel، la confiture، il est pas cher، دايرين 34% على le miel. La compote 19 € au lieu de 27 €، ثاني le prix تاعها مليحه. عندكم هذا فيه 8 sachets plus 7، وفيه فيهم السكر glacé، السكر glacé، le sucre vanillé، وفيه la levure. عندكم الحليب تاع les enfants راهم دايرين لهم promotion، deuxième 4,86 والاولاني 12 17. Donc les pâtes كيما راكم تشوفوا راهم déjà en promotion، وزيدوا شوفوا ال thon هنايا راهو promo déjà، وتزيدوا تكملوا les bons d'achat. هي ما راني نثاوب عييت. عندنا l'huile de colza راهم moins 60%، 68% sur le deuxième. عندكم المكسرات، ال pistache راهو 2.60. يا ربي. المهم عندكم le Pek راهم دايرين لهم promotion. عندنا الاجاكس هاي ميمه. Donc voilà les promotions هادو كيما تلقاوهم في هذا راني نوري لكم انايا. شوفوا برك hyper. البنات قولوا لي هذايا est-ce que il est bien؟ بغيت نشري واحد mais مانيش عارفه شي هي la qualité المليحه. زعما راهم مكتوب garantie 5 ans. شوفوا عندكم هذا ال portable راهو غير 54 اورو. المهم هذو هما les promotions اللي كاينهم. غادي ندير لكم فيديو على المشتريات شاشيت من بعد ان شاء الله.